أنت في أمة كتابها ورسولها ونبوتها وورثة هذه النبوة ليس لهم غاية إلا إصلاح هذه الحياة وإصلاح هذا الإنسان الذي يعيش في هذه الأمة. تحريم الكذب ليس لله فيه شيء وإنما لي ولك فيه كل شيء. أنت فاهم كلامي؟ ها أنا قلت إيه؟ تحريم الكذب ليس لله فيه شيء إنما لي ولك فيه كل شيء. تحريم السرقة، تحريم كذا، هات كل المحرمات تجدها لصالحي وصالحك، وهات كل المأمورات تجدها لصالحي وصالحك. نبوة محمد صلى الله عليه وسلم وكتابه الذي أنزله الله عليه وسنته صلوات الله وسلامه عليه، حياتي كلها وأنا أقرأ فيها ليس فيها إلا ما هو لصالح الإنسان. لأن الله غني. لو كنتم على أتقى قلب رجل واحد لو كنتم على أفجر قلب رجل واحد بس انتهت المسألة. إذن كل الذي نحن فيه لصالحنا نحن. وأنا قلت إن الكذب لن يضر الله إيه، وإنما يضرني ويضرك، وهكذا.